السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ بخير؟ نطلبوا من الله تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. مرحبا بيا عندكم الخوت ومرحبا بكم عندي، وشكرا بزاف اخوتي اللي يخطيكم والله يكبر بكم يا رب العالمين. شكرا اخوتي على التشجيعات ديالكم، وشكرا على الوقفة مع ديالكم الغزالة ليلي. كنتمنى ان شاء الله يا ربي تزيدوا تشجعوني اكثر في اكثر. نتمنى ال partage ديالكم، نتمنى اللي ما مشاركش معنا في القناة الخوت، راه كاينه واحد الكتابة هنا حمراء هنايا في هذه البلاصة هذه على اليمين. نتمنى ان شاء الله يا ربي تضغطوا عليها وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد ديالي. ومرحبا بكم كاملين والف مرحبا بكم، وشكرا على مرحبا بكم عند الجبلية، والجبليه كتشكركم بزاف وكتقول لكم كنحمق عليكم واللي يخطيكم عليا يا احسن واروع متتبعين. المهم اخوتي، هاد النهار ان شاء الله يا ربي جيت ندير معكم واحد الفيديو وجيت نوضح بزاف بزاف لواحد الناس اللي منتقدين، جيت نوضح الناس اللي عايروني والناس اللي ما خلاو فيا ما قالوا، الناس اللي قلبهم شنو يقولوا، قلبهم عامر من جهتي. بغيت نقول لكم اخوتي ونقول لهم، بغيت نقول لهم زعما هما، بغيت نقول لكم اخوتي باللي زعما هذاك غير البغض والحسد والكره، وبنادم حاسد لواحد اخر، واخا انا ما عندي حتى شي حاجة وحاسديني على شي حاجة اللي ما عندي حتى شي حاجة، عندي غير فمي سناني، كيفاش يقولوا سناني فمي، وبنادم حاسدك عليه. شنو نقول لكم اخوتي، الله يهديكم والله يهدي ما خلق. انا ما عمري ما غندعى في شي واحد، ما عمري ما غنقول لك زعما علاش قلت فيا ولا ما قلتش فيا. خليك منك لمولاك، وانتي قلبك هذاك، وانتي اللي زعما كتعرف راسك شنو ادير. لا حول ولا قوة الا بالله. انا غنقول كلمة واحدة، حسبي الله ونعم الوكيل. في اي واحد ظلمني، في اي واحد قال فيا شي هضره اللي ما باغاهاش، فهمتي؟ المهم اخوتي، ديك الفيديو اللي خرج ديال الشفنج، لانني درت واحد الفيديو ديال الشفنج الخوت، حطيته في اليوتيوب هنايا وحطيته في الانستغرام ديالي رحمه توفيق. المهم اخوتي، ما خل الاغلبية ديال الناس كيقول لك اسيدي باللي هاد الاكلة راه كنعرفوها، واختي رحمه زعما في فكرتنا وفي عبيتنا، وهاد الاكلة تبارك الله فكرتنا في واحد الماضي وفكرتنا في واحد الايامات الغزالة، وكل واحد وشنو كيقول لي. زعما الصراحة يعني ديك الفيديو هذاك عجبهم وفكرهم في الايامات ديال الوالدين والايامات ديال الجدود والايامات ديال انهم كانوا في البلاد وبزاف ديال الامور. ولكن اخوتي كاين واحد النوع ديال البشر اللي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، اللي قلبه فيه الحسد وقلبه فيه البغض ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. خرج الحسد اللي في قلبه وما خلى ما قال فيا اخوتي، ما خلى ما قال وما خلى ما عاير. ولكن ماشي مشكل، خليت له الله، ولكن كما نقول انا مسامحة دنيا واخره، ماشي مشكل. واخا يعاير وداك الشيء، عارفه ديك بنادم انه مرض وداك الشيء، نخلي له الله. المهم اخوتي بزاف ديال الميساجات جاوني، انا نسكري لكم هنا ال screen وغتشوفوا زعما لا حول ولا قوة الا بالله. واخا بنادم يكون عدو ما تقولوش بحال ديك الهضور بحال هكاك. والله واحدة مصيفطه لي قالت لي الله يمسخاك، منين جباله كيديروا هاد الشوهه، انتي حيانيه ماشي جبلية. بغيت نقول لك اختي، الا بغى ربي يمسخني انا قابله على مسخ سيدي ربي، ولا بغى ربي يسترني انا قابله على ستر سيدي ربي. وحنا نطلبوا من الله ربي يسترنا في الدنيا وفي الاخرة يا رب العالمين. اول حاجة. ثاني حاجة اختي، تقول لي انت حيانيه ماشي جبلية. تحية للناس ديال حياينا فيما كانوا، وتحية للناس ديال جباله فيما كانوا، اللي كيبغيوني واللي كيكرهوني. جباله راها الناس وحياينا راها الناس. الا كنت حيانيه هذاك شرف كبير، ولا كنت جبلية شرف كبير. انا ما عنديش الفرق ما بين الحياني ولا جبلي ولا فاسي ولا كازاوي ولا سلاوي ولا رباطي ولا قنيطري ولا، المهم حنا سواسية الحمد لله، ولا فرق بين عربيين وعجبيين الا بالتقوى، الحمد لله والشكر لله. انا يا مما كنت انا عجبني راسي، ومما كنت حمد الله وشكره. البلاد ربي كبيرة وفيما حطني سيدي ربي انا حمد الله وشكره بها. ما الحيانيه اختي اللي تقول لي حيانيه ماشي جبلية؟ ما الحيانيه مالك؟ حيانيين ما خلقهم شي سيدي ربي، الحمد لله والشكر لله. حياينا جباله وجباله جباله، الحمد لله والشكر لله. ما الحياين الحمد لله حتى هما عايشين وعاطيهم سيدي ربي اكثر من اللي عاطيك انت، اللي عاطيك السم في قلبك والكره في قلبك انك باش تخرج تعايرني بهذا المصطلح هذا. المهم عاوتاني كاينه وحده قالت لك السيريه الموسخه، بركة ما تلعب في النعمة سيدي ربي. اختي الا كنت موسخه اش نقول لك، ما عرفتش واش نهضر على اللوسخ، زعما اللوسخ زعما نمشي للحمام ولا اللوسخ حاجة اخرى، ما عرفتش اش من موسخه قلت لي زعما نويت فيها. ما عرفتيش حجم. ما عرفتش خص من موسخن ويثانتينا، ولكن المهم اسمح لك سيدي ربي. بالنسبة كنلعب في النعمة سيدي ربي، بزاف ديال الناس اختي وبزاف ديال الناس عارفين هاد التراث هذا، وعارفين ان هاد الاكلة هادي راها عندها واحد القيمة غزاله، وهاد الاكلة هادي انها ما كيعرفوها غير الناس القدام، وهاد الاكلة هادي ما كيعرفوها غير كياكلوها غير الناس البسطاء والناس اللي شنو نقول لك، والناس اللي ما مكبرين شيء. بنزيد من الاخر، الناس اللي ما مكبرينش هما اللي كياكلوا هاد الاكلة هادي. وهاد الاكلة هادي معروفة عند الجباله بزاف بزاف. وكاينين الناس اللي كيقول لك اسيدي ما تبقاش تجمع جباله، وجباله ما كيعرفوش هاد الاكلة. الاغلبية ديال الجباله عاوتاني كيقولوا لي لا سيدي هاد الاكلة حنا ما كنعرفوهاش. بغيت نقول لكم اخوتي ديال الجباله بلي هاد الاكلة هادي حنايا من تاونات الخوت. المهم كاينين بزاف بزاف ديال الجباله، كاينين الشاون، كاينين تاونات، كاين وزن، كاين ازرو، ولا ما المهم ماشي ازرو ولا ما عرفت شنو. المهم بزاف ديال البلايص من تاونات ياك. كل منطقة وعندها شي اكله كيعرفوها. كل بلايص وشنو عارفين، كل بلاصة وشنو. حنا دابا تاونات كبيرة، كاينين الدواور بزاف. حنا الدوار ديالنا مثلا كيعرف هاد الشفنج بالحوت، غنمشي لشي دوار اخر ما غيعرفوش، ويقدر يصوب هو شي اكله حنا ما نعرفوهاش. يعني بنادم راه مختلف، بنادم راه مختلف، وبنادم كل واحد وشنو كيصايب في الدار ديالو. وهاد الاكلة هادي راه بزاف ديال الناس عارفينها وعارفين القيمة ديالها وشكروا لي عليها بزاف بزاف بزاف. حتى انا كنشكرها من هذا الفيديو هذا وكنقول لكم شكرا بزاف اللي خطيكم عليا يا ربي. والصراحة هاد التعاليق هادو ماشي ما اثروش فيا الصراحة، ماشي اثروا فيا، هما بقاو فيا، ولكن التاثير ما غياثروش فيا، حيت لقيت بزاف ديال الناس انهم شكروني على هاد الاكلة هادي اكثر من اللي انتقدوني. فهمتوا؟ اللي شكرني اكثر من اللي انتقدني. داكشي علاش انني كنوجه لهم تحية وكنقول لكم شكرا بزاف اللي خطيكم. وبغيت نقول لهاد الناس هذا ملي كيجرحوا البشر، بغيت نقول لكم اخوتي قبل ما تجرحوا الواحد حتى تعرفوا راسكم شنو تكتبوا عاد تجرحوا واحد اخر. والله حشومه انكم تجرحوا واحد اخر ما كتعرفوه ما كيعرفكم، غير شفت الفيديو صافي ما عجبتكش الاكلة ولا ما عجبك شي حاجة غتنوض تعاير فيها. كي قالت لي وحده، قالت لي لو كان شوميشه زعما، لو كان شوميشه طيبة، لو كان شوميشه طيبة تقول لك واو هاد الاكلة واعرة وهاد الاكلة غريبة ولكن غير طيبت انت، حيتاش طيبت انت اختي جبلية داكشي علاش بقاو كيعايروا. ولكن بغيت نقول لك اختي ماشي مشكل، ماشي مشكل اختي. انا بغيت غير نوجه، انا بغيت غير نوري التقليد زعما التقاليد اللي كنصايبوها حنايا. المنطقة ديالنا شنو كتصيب، المنطقة ديالنا بالضبط شنو كتصيب، ماشي المنطقة ديال الجباله بصفة عامة، وانما المنطقة ديالنا بالضبط شنو تصيب. كاينين اكلات اللي غيتصيبوا ان شاء الله بحول الله، غنصايب اكلات كنصايبوهم حنايا وغنوضوا عاوتاني تعايروني، ولكن ماشي مشكل. انا غنصايب داكشي اللي كناكلوه في الدار ديالنا. حنا نهار اللي كنصايبوا الشفنج بالحوت بحال عندنا العيد الكبير، نهار اللي كنصايبوا الشفنج بالحوت بحال ما عاد شنو صايبنا. راه الشفنج بالحوت عندنا شي حاجة اللي واعرة. وكاين بزاف ديال الاكلات اللي ان شاء الله يا ربي غنشاركها معكم اخوتي. وانا كنشارك للناس اللي كيبغيوني والناس اللي كيتفكروا ديك الناس ملي كنصايب لهم انا ديك الاكلة بحال هكا كيتفكروا ديك الماضي وكيتفكروا كيرجعوا لديك الايامات زمان. راه كاين الناس اللي ساكنين على برا، كاين الناس اللي ساكنين غير في المدينة هنايا وكيشتاقوا لديك البلاد، كيشتاقوا لديك الزمان اللي كانوا عايشين فيه. يعني انا نشارك الحياة ديالي مع الناس اللي كيبغيوني والناس اللي قابلين عليا في اي حاجة والناس اللي مسانديني وكيبغيو رحمه الجبلية كما هي ان شاء الله بحول الله يا رب العالمين. وكما قالت لي وحده، قالت لي كنعايروا هاد الجبلية وكتقول تخربيق، قالت لي هاد الاكلة ما كتصايبها غير اللي عندها الدرع، واللي كيقول عليها زعما كتصايبها غير اللي عندها الدرع وما كتصايبها غير المراة الحرة البلدية الطبيعية. كنقول لك اختي شكرا بزاف انت اللي خطيت والله يحفظكم. وغنخلي لكم التعاليق كاملين هنايا، الهجومات اللي هجموا عليا، ونقدر نخلي لكم حتى التعاليق ديال الناس اللي عارفين هاد الوصفة هذه والناس اللي حمقوا على هاد الوصفة هذه والناس اللي شكروني وشجعوني بزاف انني باش نزيد نكمل ونزيد انني نعطيهم وصفات اكثر في اكثر في اكثر في اكثر. وانا كنقول لكم اخوتي رحمه الجبلية ان شاء الله بحول الله، مادام انها كتلقى الناس اللي كيبغيوها والناس اللي كيشجعوها راه ما عمرها ما غترجع اللور، والله العلي العظيم. يعني واخا الناس كيعايروا داك الشيء راه ما عمري ما غنرجع اللور، حيتاش لقيت الناس اللي كيبغيوني. قلبي لقى بحال قلبي لقى مع القلب اللي كيبغي بعضياتو. وشكرا بزاف اخوتي اللي يخطيكم، الله يكبر بكم والله يحفظكم يا ربي العالمين وينجيكم يا ربي، والله يعطيكم ما نويتو في خاطركم. وكنبغيكم كما نتوما كتبغيوني، بغيت غير شوية ديال التشجيع ديالكم، والله يحفظكم والله ينجيكم يا ربي العالمين. ان شاء الله يا ربي ما كاين لك غير فيديوهات، ما كاين لك غير الحماس ان شاء الله يا ربي. واللي بغيتوها ان شاء الله يا ربي نصورها معكم ونصيبها معكم، وغير تبقاو لي نتوما على خاطركم. وشكرا بزاف اللي خطيكم، والله يكبر بكم. واي توضيح بغيتوه ان شاء الله يا ربي غنوضحوا لكم زعما. وشكرا بزاف اللي خطيكم، والله يكبر بكم، الله يحفظكم يا ربي العالمين.